بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم معايا على قناة اميرة وكروشيه. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة باذن الله. في فيديو النهارده ان شاء الله هننفذ مع بعض مفرش كروشيه مدور، رسمته شكلها حلو جدا وسهل جدا جدا في شغله. انا هنا اشتغلت المفرش بخيط قطن فتلته متوسطة السمك في سمك خيط اليس كوتون كولت، واشتغلته بإبرة مقاس 2.5 الألومنيوم. طلع طول القطر فيه حوالي 40 سنتي واخد مني 55 جرام من الخيط. طبعا انتي تقدري تشتغلي بأي خيوط تكون مناسبة للمفارش، اهم حاجة تشتغلي بالإبرة المناسبة لسمك الخيط. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ المفرش. وقبل ما نبدأ لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، وكمان اكتبي لي بتتابعيني من اي بلد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة بتعملي عقدة البداية وهتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. بتدخلي منزلقة على اول سلسلة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي على الإبرة. السطر الأول بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم أول عمود في السطر، 1 2 3. هتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه الحلقة تشتغلي 23 عمود بلف، وبتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفلي بالمرة. تشتغلي كده أول عمود 2 3 4 5. بتكمليهم لحد ما يبقى عندك 23 عمود بلف. اخر السطر بعد ما كملتيهم 23 عمود بلفة بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، 1 2، وجوه تالت سلسلة بتسحبي الخيط كده وبتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. وبكده السطر الأول عندنا فيه 24 عمود بلفة بما فيهم ارتفاع ال3 سلاسل. بعد كده بقى بتقصي الخيط اللي كنتي واخداه تحت الشغل. السطر التاني هنشتغل بغرزة الكلاستر، وغرزة الكلاستر هنا من 3 أعمدة والأعمدة فيها بلفتين. هترتفعي في الأول 4 سلاسل باعتبارهم أول عمود، وتاخدي لفتين على الإبرة، وعلى أول عمود يقابلك اللي هو التاني بتشتغلي عمود تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفة على الإبرة. هتاخدي لفتين على الإبرة وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي عمود تاخدي منه لفتين لفتين وبتسيبي لفة على الإبرة. احنا كده عندنا لفات ال3 أعمدة، تمام. هتاخدي 3 لفات مع بعض كده بسحبة واحدة. كده اشتغلنا أول غرزة كلاستر في السطر. بعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. تاخدي لفتين على الإبرة وبنشتغل غرزة الكلاستر اللي بعدها من 3 أعمدة بلفتين، وهنا بنشتغل العمود ال3 أعمدة على كل عمود عمود. هتشتغلي كده على أول عمود يقابلك عمود تاخدي منه لفتين لفتين وتسيبي لفة، على العمود اللي بعده عمود وبتسيبي منه لفة، على العمود اللي بعده تالت عمود وتسيبي لفة. احنا هنا عندنا 4 لفات عشان اللفة الأساسية موجودة معانا، تمام. هتاخدي كده ال4 لفات مع بعض بسحبة واحدة. كده قفلنا غرزة الكلاستر التانية، ودي كده طريقة غرزة الكلاستر. بعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. انا هشتغلها معاكي مرة وانت بتكرريها لحد الآخر. هتاخدي لفتين على الإبرة وبتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، بتسيبي من كل عمود لفة على الإبرة. هتشتغلي كده أول عمود وتسيبي منه لفة على الإبرة، تاني عمود وتسيبي لفة على الإبرة، تالت عمود تسيبي لفة على الإبرة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. كده قفلنا غرزة الكلاستر. بعدها 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي، غرزة كلاستر من 3 أعمدة والعمود فيها بلفتين، وبنشتغلها على كل عمود عمود، وبعدها 5 سلاسل. هتكرري كده لحد الآخر. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر هتقفلي بمنزلقة ومطرح ما أخدنا اللفات مع بعض هتسحبي الخيط كده وتعديه من على اللفة اللي عليه. ده كده شكل السطر التاني معانا. واحنا عندنا في السطر التاني عدد غرزة الكلاستر 5 سلاسل متكرر معانا 8 مرات، 1 2 3 4 5 6 7 8. لو لقيتي الجزء ده كده في السطر ده اتقوس معاكي ما تقلقيش، عشان هو في السطر الجاي هيتظبط، تمام.
السطر التالت بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وهتدخلي كده مطرح ما قفلنا الأعمدة على غرزة الكلاستر تشتغلي عمود. فاحنا كده على غرزة الكلاستر اشتغلنا 2 عمود بلفة باعتبار ال3 سلاسل عمود. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، عندنا تحت 5 سلاسل، هتسيبي الأولى والتانية وجوه التالتة يعني اللي في النص هتشتغلي 3 أعمدة بلفة. 1 2 3 وسلسلتين، وهو ده الجزء اللي بيتكرر معانا وبيتكرر معانا في السطر 8 مرات. كده اشتغلنا الجزء، هكرره معاكي مرة وانتي بتكرريه هو لحد اخر السطر. على راس غرزة الكلاستر مطرح ما قفلنا الأعمدة تشتغلي عمودين 2، 1 2 وبعدهم سلسلتين. هتسيبي أول سلسلة والتانية وجوه تالت سلسلة بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 وبعدهم سلسلتين. يبقى احنا عندنا جزء في السطر بيتكرر 8 مرات، والجزء هنا عبارة عن ان احنا بنشتغل على غرزة الكلاستر عمودين وبعدهم سلسلتين، على تالت سلسلة بتشتغلي 3 أعمدة وبعدهم سلسلتين، وتاخدي بالك ان احنا العمودين على غرزة الكلاستر والتلات أعمدة جوه تالت سلسلة. هتكرري كده لحد الآخر. اخر السطر بعد ما كررتي احنا كده وصلنا لنهاية السطر واشتغلنا السلسلتين، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. وزي ما انت شايفة كده لو كان السطر التاني اتقوس معاكي ففي السطر التالت اتظبط. عندنا الجزء بيتكرر 8 مرات، والجزء كان عبارة عن عمودين سلسلتين 3 أعمدة سلسلتين. السطر الرابع بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وعلى تاني عمود بتشتغلي عمود. يعني احنا كده على العمودين اشتغلنا على كل عمود سلسلتين. على اول عمود من التلاتة بتشتغلي عمودين، 1 2 على التاني عمود وعلى التالت عمودين، 1 2. فكده زاد معانا عدد الأعمدة وبقوا 5، 1 2 3 4 5. بعدهم سلسلتين، وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. اللي بيتكرر معاكي ان احنا عندنا عمودين هنشتغل على كل عمود منهم عمود، 1 2 بعدهم سلسلتين. عندنا تحت 3 أعمدة هيزيدوا ويبقوا 5، هنشتغل على أول عمود عمودين، يعني بنزود على أول عمود. على تاني عمود مش بنزود وبنشتغل عمود واحد بس. أما على التالت بنزود وبنشتغل عمودين، 1 2. فكده بيزيدوا معانا وبقوا 5 وبعدهم سلسلتين. تمام، هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول عمودين لحد السلسلتين اللي بعد ال5 أعمدة. هتكرري كده لحد الآخر. اخر السطر الرابع بعد ما اشتغلتي اخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر الخامس بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على اول عمود. على تاني عمود بتشتغلي عمود، فكده اشتغلنا عمودين على كل عمود سلسلتين. عندنا تحت 5 أعمدة. على اول عمود بنشتغل عمودين، 1 2 وعلى التاني عمود، على التالت عمود، على الرابع عمود، وعلى الخامس عمودين، 1 2. يعني زودنا على الأول وعلى الأخير، فكده بقى عندنا 7 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 سلسلتين، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. على العمودين بنشتغل على كل عمود 1 2 سلسلتين، وعندنا 5 أعمدة هيزيدوا ويبقوا 7. بنزود على أول عمود وبنشتغل عمودين. بعد كده بنشتغل 3 أعمدة على كل عمود فكده بقى عندنا 3 أعمدة، 4 5. وعلى العمود الخامس بنزود وبنشتغل عمودين، فكده 6 7 وسلسلتين، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. على كل عمود بتشتغلي عمود، فبيبقى عندنا عمودين سلسلتين 7 أعمدة سلسلتين. هتكرري كده ونرجع نكمل. اخر السطر الخامس بعد ما اشتغلتي السلسلتين بنقفل بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر السادس هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على اول عمود، وعلى تاني عمود بتشتغلي عمود. يعني بيبقى عندنا كده فوق العمودين عمودين سلسلتين،
وعندنا تحت 7 أعمدة. بتزودي على أول عمود وبتشتغلي عليه عمودين، 1 2. بعد كده بنشتغل 5 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5. وعلى آخر عمود اللي هو السابع بتزودي وبتشتغلي عمودين. فاحنا كده في الجزء ده بقى عندنا 9 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وبعدهم سلسلتين. وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. تمام، انك هتشتغلي على العمودين، على كل عمود عمود وبعدين سلسلتين، 9 أعمدة سلسلتين، بنزود على أول عمود وعلى آخر عمود. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر السادس بتقفلي بعد ما اشتغلتي سلسلتين بمنطلقة على تالت سلسلة من سلاسل ارتفاع. السطر السابع برضه هنشتغل على كل عمود عمود، فبترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلنا على أول عمود، وعلى تاني عمود بتشتغلي عمود. بعد كده بنشتغل سلسلتين، وهنا هيزيد عدد الأعمدة معانا ويبقوا 11. تمام، هتشتغلي على أول عمود عمودين عمودين، 1 2. بعد كده بنشتغل 7 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6 7. اشتغلنا على أول عمود عمودين، فكده عندنا 9 أعمدة. على آخر عمود بتشتغلي عمودين، فكده 10 11. يبقى لما بتيجي تكرري بتزودي على أول عمود وآخر عمود، فبيبقى عندك 11 عمود على أول عمود وعلى آخر عمود بنزود. بعد كده بتشتغلي سلسلتين وبتكرري، يبقى اللي بيتكرر معاكي عمودين على كل عمود عمود، سلسلتين، 11 عمود سلسلتين. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر السابع بعد ما اشتغلتي آخر سلسلتين بتقفلي بمنطلقة على تالت سلسلة من سلاسل ارتفاع. دلوقتي هنشتغل السطر الثامن، وده آخر سطر هنشتغله بالطريقة دي. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلتي على أول عمود، على تاني عمود عمود وبعده سلسلتين، فكده اشتغلنا عمودين سلسلتين. هنا هيزيد عدد الأعمدة وهيبقوا 13. على أول عمود هتشتغلي عمودين، 1 2. بعد كده بنشتغل على كل عمود عمود وعلى آخر عمود بنزود، فكده عندنا عمودين 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وعلى آخر عمود بتشتغلي عمودين، فكده 12، والعمود الأخير بيبقى هو العمود 13. كده اشتغلنا عمودين على أول عمود، وعلى آخر عمود اشتغلنا عمودين. تمام، بعدهم بتشتغلي سلسلتين ويبدأ معاكي التكرار، عمودين سلسلتين، 13 عمود سلسلتين. آخر السطر الثامن بعد ما كررتي واشتغلتي آخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل ارتفاع. ده كده شكل السطر الثامن. ابتداء من السطر التاسع هنشتغل بشكل مختلف. ففي أول السطر التاسع هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود. بعد كده بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، والخمسة دول فرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. هنشتغل بعد كده على العمود التاني عمود، فاحنا كده يعتبر اشتغلنا على أول عمود عمود وبعده 5 سلاسل، وعلى تاني عمود عمود هتشتغلي سلسلتين. والجزء ده هنشتغله بغرزة الكلاستر، وغرزة الكلاستر هنا من 3 أعمدة بلفة، فهتشتغليها على أول 3 أعمدة. بتشتغلي على أول عمود عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، على تاني عمود تاخدي لفتين وتسيبي لفة، على تالت عمود تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة. كده اشتغلنا ال3 أعمدة. هتاخدي كده اللفات كلها مع بعض بسحبة واحدة. كده قفلنا غرزة الكلاستر، بعدها سلسلتين. بعد كده هنشتغل تاني غرزة كلاستر، تاني غرزة كلاستر، أول عمود منها على تالت عمود اللي اشتغلنا عليه تالت عمود من غرزة الكلاستر. هتدخلي كده على نفس العمود اللي اشتغلنا عليه تالت عمود من غرزة الكلاستر اللي قبلها. تشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة. أول عمود بتاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، تاني عمود على العمود اللي بعده،
وبتسيبي منه لفة، تالت عمود على العمود اللي بعده وبتسيبي منه لفة. هتاخدي بعد كده اللفات كلها مع بعض كده، قفلنا تاني غرزة كلاستر وبعدها سلسلتين. احنا هنا اشتغلنا غرزتين الكلاستر، اشتغلناهم على العمود، اشتغلنا تالت عمود من غرزة الكلاستر الأولى وأول عمود من غرزة الكلاستر التانية، لكن هنا هنشتغل غرزة الكلاستر التالتة على 3 أعمدة. فهتروحي على أول عمود يقابلك تشتغلي عليه أول عمود من غرزة الكلاستر، وعلى التاني عمود وعلى التالت عمود وتاخدي اللفات. يبقى تالت غرزة كلاستر اشتغلناها على 3 أعمدة. بعد كده بتشتغلي سلسلتين. هنشتغل بعد كده غرزتين كلاستر بنفس الطريقة اللي اشتغلنا الأولى والتانية. فهتشتغلي كده على أول عمود يقابلك بعد ما اشتغلنا غرزة الكلاستر، بتشتغلي كده على أول عمود من غرزة الكلاستر على العمود اللي بعده، تاني عمود على العمود اللي بعده، تالت عمود، وتاخدي ال4 لفات مع بعض سلسلتين. كده بيتفضل لنا عمودين، فاحنا بنشتغل غرزة كلاستر من 3 أعمدة. أول عمود منها على نفس العمود اللي اشتغلنا عليه تالت عمود من غرزة الكلاستر اللي قبله، وبعد كده بقى بتشتغلي على العمودين على كل عمود عمود وتسيبي منه لفة وبتاخدي اللفات مع بعض. كده عندنا في الجزء ده 5 من غرزة الكلاستر، 1 2 3 4 5 ما بين كل غرزة كلاستر واللي بعدها سلسلتين. انا هشتغل معاكي الجزء ده مرة كمان وانت بتكرريه هو لحد اخر السطر. تمام. احنا هنا عندنا عمودين، هتشتغلي على اول عمود عمود وبعده 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وعلى التاني عمود. فالجزء ده عندنا فيه عمود 5 سلاسل عمود. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، 1 2. بعد كده هنشتغل في الجزء ده بغرز الكلاستر. هتشتغلي كده على اول 3 أعمدة غرزة كلاستر من 3 أعمدة، بتقفليها وتشتغلي سلسلتين، ونشتغل تاني غرزة كلاستر اول عمود منها على تالت عمود. هتشتغلي كده يعني على تالت عمود اشتغلنا عمودين زي ما انت شفتي كده. تمام. كده اشتغلنا تاني غرزة كلاستر. هتشتغلي سلسلتين، اما التالتة بنشتغلوها على 3 أعمدة لوحدها كده، مفيش حد هيشاركها. تمام. سلسلتين، وبنشتغل بعد كده غرزة الكلاستر الرابعة والخامسة بنفس الطريقة. بتشتغلي اول غرزة كلاستر اللي هي الرابعة على 3 أعمدة وسلسلتين، وبنشتغل غرزة الكلاستر الخامسة اول عمود منها مشترك كده، فبندخل على نفس العمود اللي قبل اشتغلنا عليه اخر عمود في غرزة الكلاستر اللي قبلها، ونشتغل العمود ونكمل غرزة الكلاستر. كده عندنا 5 غرز كلاستر. فاخدي بالك كده في الجزء ده عشان ما تتلخبطيش. تمام. بعد كده سلسلتين وبتكرري بقى عمود 5 سلاسل عمود، يبقى الجزء ده اللي هيكرر معاكي لحد اخر السطر. اخر السطر التاسع بعد ما اشتغلتي السلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود، وبعدها بيبقى فيه 5 سلاسل اللي هم الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. السطر العاشر هنشتغل الجزء ده بأعمدة بلفتين، اما هنا هنشتغل بأعمدة بلفة. فهترتفعي في الاول 4 سلاسل باعتبارهم عمود بلفتين اشتغلناه على العمود. هتاخدي لفتين على الإبرة، وجوه ال5 سلاسل هتشتغلي 7 أعمدة بلفتين، 1 2 3 4 5 6 7. تاخدي بالك كده وانت بتكرري عشان انا هشتغل معاكي الجزء ده مره واحده وانت بتكرريه هو لحد اخر السطر. على العمود اشتغلنا عمود بلفتين، وجوه السلاسل اشتغلنا 7 أعمدة بلفتين، 1 2 3 4 5 6 7. على العمود هتشتغلي عمود بلفتين. فاحنا كده في الجزء ده عندنا 9 أعمدة بلفتين، عمود على العمود وعمود على اخر عمود وما بينهم 7 أعمدة جوه السلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، 1 2، وهنشتغل جوه كل واحدة من السلسلتين غرزة كلاستر وبعدها سلسلتين. هنا هيقلوا عدد الغرز الكلاستر، تحت كانوا 5، 1 2 3 4 5، هنا هيبقوا 4 عشان عندنا 4 من السلسلتين. فهتدخلي جوه اول سلسلتين وده اللي بيتكرر معاكي. تمام. تشتغلي غرزة كلاستر من 3 أعمدة، بنشتغلهم جوه السلاسل فبيبقى شكلها مختلف عن غرزة الكلاستر اللي بنشتغلها على الأعمدة. بعدها سلسلتين،
جوه السلسلتين اللي بعدهم غرزة كلاستر من 3 أعمدة، سلسلتين جوه السلسلتين غرزة كلاستر من 3 أعمدة، وسلسلتين جوه السلسلتين غرزة كلاستر من 3 أعمدة وبعدهم سلسلتين. فاحنا كده بقى عندنا 4، 1 2 3 4 و3 من السلسلتين ما بين كل غرزة كلاستر واللي بعدها سلسلتين، فعندنا 3 من السلسلتين، عشان كده بيقلوا معانا عدد غرز الكلاستر طول ما احنا طالعين. بعد كده بقى بيبدأ معاكي التكرار، بتاخدي لفتين على الإبرة وعلى العمود بتشتغلي عمود بلفتين، جوه السلاسل 7 أعمدة بلفتين، على العمود عمود بلفتين، فبيبقوا 9. وبتكرري كده من أول ما بنشتغل العمود على أول عمود لحد السلسلتين اللي بعد رابع غرزة كلاستر. اخر السطر العاشر بعد ما كررتي واشتغلتي السلسلتين بتقفلي بمنزلقة على رابع سلسلة من سلاسل الارتفاع. هنا الارتفاع كان 4 سلاسل، تمام. وده كده شكل السطر العاشر معانا. واحنا عندنا الجزء ده بيبقى عالي، يعني لو لقيتي المفرش حسيتي ان هو كشكش معاكي، فلما بترفعي دول كده اللي هما ال9 أعمدة لما بترفعيهم لفوق المفرش بيتظبط وما بيبقاش مكشكش ولا حاجة. السطر ال11 بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وبعدهم بتشتغلي سلسلة، ودي هتبقى فرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. احنا هنا على 9 أعمدة هنشتغل 9 أعمدة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة والعمود بلفة. فعلى تاني عمود بتشتغلي عمود بلفة وبعده سلسلة، كده 3 سلسلة، 4 سلسلة، 5 سلسلة، 6 سلسلة، 7 سلسلة، 8 وسلسلة. وعلى العمود التاسع بتشتغلي عمود. يبقى احنا كده اشتغلنا 9 أعمدة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، عندنا 8 من السلسلة. فلما هتيجي تكرري هتشتغلي على أول عمود عمود بلفة، مش هتقطع سلاسل بقى خلاص، تمام. وبتشتغلي على الجزء ده كده 9 أعمدة ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، وهنا عندنا 3 من السلسلتين هتدخلي جوه كل واحدة تشتغلي غرزة كلاستر وسلسلتين، جوه التانية تاني غرزة كلاستر سلسلتين، تالت غرزة كلاستر وبعدها بقى السلسلتين اللي هما بيبقوا فرق ما بين الجزء والجزء اللي بعده. فاحنا هنا قل معانا عدد غرز الكلاستر وبقوا 3، 1 2 3 و2 من السلسلتين. وهو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي. لما بتكرري بتشتغلي على اول عمود عمود بلفة وبعديه سلسلة، تمام. هتكرري كده من اول عمود من ال9 لحد السلسلتين اللي بعد تالت غرزة كلاستر. اخر السطر ال11 بعد ما اشتغلتي السلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلة اللي هي الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. ده كده شكل السطر معانا. السطر ال12 بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود بلفة اشتغلناها على العمود. جوه السلسلة بتشتغلي عمودين، 1 2، على العمود عمود، جوه السلسلة عمودين، 1 2، على العمود عمود. وهو ده اللي هيتكرر معاكي. هتشتغلي جوه كل سلسلة عمودين، وعلى كل عمود عمود لحد ما توصلي لحد اخر عمود هتشتغلي عليه عمود. يبقى بتشتغلي جوه السلسلة عمودين وعلى العمود عمود. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود وجوه كل سلسلة عمودين، احنا كده بقى عندنا في الجزء ده 25 عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25. عندنا في الجزء ده 25 عمود، والجزء طبعا بيتكرر معاكي 8 مرات في السطر. بعد ما اشتغلتي العمود رقم 25 على العمود بتشتغلي سلسلتين، وهنا هيقل معانا غرز الكلاستر ويبقوا 2. هتشتغلي كده اول غرزة كلاستر جوه اول سلسلتين وتشتغلي جوه سلسلتين رقم 2 تاني غرزة كلاستر، وبعدها سلسلتين. وهو ده اللي بقى اللي هيتكرر معاكي ال25 عمود، سلسلتين غرزة كلاستر سلسلتين غرزة كلاستر سلسلتين،
تمام. يبقى دلوقتي هتشتغلي على كل عمود بتشتغلي عمود، وجوه كل سلسلة بتشتغلي عمودين. هتكرري كده لحد الاخر. اخر السطر ال12 بعد ما اشتغلتي اخر سلسلتين هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. 1 2 جوه التالتة بتقفلي بمنزلقة. السطر ال13 بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وبعد كده بتشتغلي سلسلتين، هتسيبي عمود 2 وعلى التالت بتشتغلي عمود وسلسلتين، عمود 2 وعلى التالت عمود، سلسلتين، تسيبي عمود 2 وعلى التالت عمود وسلسلتين، وبتسيبي عمود 2 على التالت عمود، سلسلتين على التالت عمود وبعده سلسلتين، وبتسيبي عمود 2 وعلى التالت بتشتغلي عمود وبعده سلسلتين، 1 2 وعلى التالت عمود وسلسلتين، وبتسيبي عمودين وهتبقي على اخر عمود هتشتغلي عليه عمود. فاحنا في الجزء ده كده عندنا من العمود سلسلتين باعتبار ان الثلاث سلاسل اول عمود، فكده عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. بعد كده بتشتغلي سلسلتين، وهنا هيبقى عندنا غرزة كلاستر واحدة بس. عندنا هنا سلسلتين 2 اللي هما بين غرزة الكلاستر الاولى والتانية، بتشتغلي جوه السلسلتين غرزة كلاستر. تمام. وبعد ما بتقفليها بتشتغلي السلسلتين وبتبدأي تكرري. يبقى اللي هيتكرر معاكي انك بتشتغلي على العمود او العمود اللي هو اول عمود من 25 بتشتغلي عليه عمود وبعده سلسلتين، تسيبي عمود 2 وعلى التالت تشتغلي عمود وبعده سلسلتين، وفي الجزء ده بيبقى عندك 9 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. هتكرري الجزء ده كده لحد اخر السطر. اخر السطر ال13 بعد ما كررتي واشتغلتي السلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلتين اللي هما الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. السطر ال14 بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على العمود. جوه السلسلتين بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. على العمود بتشتغلي عمود جوه السلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3. وهو ده اللي بيتكرر معاكي في الجزء ده، انك بتشتغلي على العمود عمود وجوه السلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3. هتكرري كده بنفس الطريقة، بتشتغلي على كل عمود عمود وجوه كل سلسلتين عمود 3 أعمدة لحد ما توصلي لآخر عمود هتشتغلي عليه عمود. يبقى بنشتغل جوه السلسلتين 3 أعمدة وعلى العمود عمود. بعد ما كررتي واشتغلتي على كل عمود عمود وجوه كل سلسلتين 3 أعمدة، فانت في الجزء ده عندك 33 عمود بلفة. تمام. هتعديهم برضو عشان تتأكد. بعد ما اشتغلنا 33 عمود بلفة بتشتغلي سلسلتين، وعلى غرزة الكلاستر مطرح ما قفلتي الأعمدة بتشتغلي غرزة حشو وبعدها سلسلتين. يبقى الجزء ده عندنا سلسلتين حشو على غرزة الكلاستر سلسلتين، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي هو. فبتشتغلي على كل عمود عمود وجوه كل سلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3، وبتكرري كده. فبيبقى عندك في الجزء ده 33 عمود بلفة، سلسلتين حشو على غرزة الكلاستر سلسلتين. هتكرري الجزء ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال14 بعد ما اشتغلتي سلسلتين حشو سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال15 بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3 بنعتبرهم عمود اشتغلناه على أول عمود. بعد ال3 سلاسل هتشتغلي 4 سلاسل، 1 2 3 4، ودول هيبقوا فرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. بتسيبي 3 أعمدة، 1 2 3، وعلى العمود الرابع بتشتغلي عمود اللي هو العمود اللي كان فوق العمود. 4 سلاسل، 1 2
3 4 وبتسيبي عمود 2 3 وعلى الرابع بتشتغلي عمود 4 سلاسل 1 2 3 4 بنسيب 3 أعمدة وعلى الرابع عمود 4 سلاسل 1 2 3 4 بتسيب 3 أعمدة وعلى الرابع عمود 4 سلاسل 1 2 3 4 وبتسيبي 3 أعمدة 1 2 3 وعلى الرابع بنشتغل عمود 4 سلاسل عمود على الرابع عمود 4 سلاسل عمود على الرابع عمود 4 سلاسل وعمود على الرابع عمود وده آخر عمود معي. وهنا برضو هيبقى عندنا 9 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده 4 سلاسل، يعني رجعوا تاني بقوا 9 أعمدة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 من العمود وعندنا 8 من الأربع سلاسل. هنتنقل على طول للجزء اللي بعده، يعني هنعدي كده من فوق السلسلتين حشو سلسلتين ونبدأ نكرر. على أول عمود بتشتغلي عمود وبعده 4 سلاسل وبتسيبي 3 أعمدة وعلى الرابع بتشتغلي عمود وبعده 4 سلاسل وبتكرر. يبقى هو ده الجزء اللي بيتكرر معانا، ولما بنوصل لآخر عمود بنتنقل على طول للعمود الأول من الجزء اللي بعده ونكرر بنفس الطريقة. هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال15 بعد ما اشتغلتي على آخر عمود بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى بقى عندك بعدها 4 سلاسل اللي هما الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. السطر ال16 بدايته هنشتغل جوه ال4 سلاسل. هتدخلي بمنزلقة على أول سلسلة ومنزلقة على التانية وتدخلي بمنزلقة تحت السلاسل. بعد كده بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه جوه أول 4 سلاسل. 5 سلاسل 1 2 3 4 5، يبقى احنا كده اعتبر اشتغلنا عمود 5 سلاسل. جوه ال4 سلاسل اللي بعدهم بتشتغلي عمود سلسلة عمود 5 سلاسل 1 2 3 4 5. جوه ال4 سلاسل اللي بعدهم بتشتغلي عمود سلسلة عمود 5 سلاسل 1 2 3 4 5. جوه السلاسل اللي بعدهم عمود سلسلة عمود 5 سلاسل 1 2 3 4 5 عمود وسلسلة عمود و5 سلاسل 1 2 3 4 5 عمود سلسلة عمود و5 سلاسل 1 2 3 4 5 عمود سلسلة عمود و5 سلاسل 1 2 3 4 5. جوه آخر 4 سلاسل بتشتغلي عمود واحد بس. تمام؟ فاحنا الجزء ده كده بيبقى عالي لفوق، يعني السلاسل دي بتبقى مرفوعة معانا كده. تمام؟ جوه أول 4 سلاسل اشتغلنا عمود وبعده 5 سلاسل، وبعد كده اشتغلنا جوه كل واحدة من ال4 سلاسل عمود سلسلة عمود وبعدها 5 سلاسل. فعندنا من العمود سلسلة عمود 1 2 3 4 5 6، لكن عندنا من العمود 2 1 2. اشتغلنا جوه أول 4 سلاسل عمود وبعده 5 سلاسل، وجوه آخر 4 سلاسل اشتغلنا في الأول 4 سلاسل 5 سلاسل وبعدين عمود جوه آخر 4 سلاسل. تمام؟ ده كده الشكل عندك وده اللي بيتكرر معاكي. يبقى احنا كده عندنا جوه أول سلاسل عمود وجوه آخر سلاسل عمود. أما عندنا 6 من العمود سلسلة عمود جوه السلاسل. هتشتغلي بعد كده سلسلة، هتبقى فرق ما بين الجزء والجزء اللي بعده. هتدخلي جوه أول 4 سلاسل تشتغلي عمود 5 سلاسل 1 2 3 4 5. هتكرري الجزء ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال16 بعد ما اشتغلتي السلسلة
بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدهم 5 سلاسل، عمود 5 سلاسل. السطر 17 وده اخر سطر معانا في المفرش، فهتدخلي بمنزلقة على اول سلسلة من ال5 ومنزلقة على التانية ومنزلقة تحت السلاسل، هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود. يبقى ده السطر 17 واخر سطر معانا. بعد كده بتشتغلي 2 عمود بلفة، 1 2، فكده اعتبر اشتغلنا 3 اعمدة، 3 سلاسل و3 اعمدة، 1 2 3. فاحنا كده جوه الصدفة اشتغلنا جوه ال5 سلاسل اشتغلنا صدفة من 3 اعمدة، 3 سلاسل 3 اعمدة. جوه السلسلة اللي ما بين العمود واللي بعده بتشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بتكرري، احنا هنشتغل جوه كل واحدة من ال5 سلاسل اللي ما بين العمود سلسلة عمود واللي بعده هنشتغل صدفة من 3 أعمدة، 5 سلاسل 3 أعمدة وبعدهم غرزة حشو. هتدخلي كده تشتغلي الصدفة 3 أعمدة، 1 2 3 3 سلاسل و3 أعمدة. يبقى جوه ال5 سلاسل بنشتغل صدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة. اما جوه السلسله اللي ما بين العمود واللي بعده بتشتغلي غرزه حشو، وبتكرري كده بنفس الطريقه. هتشتغلي كده صدفه من 3 اعمده، 3 سلاسل و3 اعمده جوه ال5 سلاسل. بعد ما بتشتغلي جوه ال5 سلاسل صدفه من 3 اعمده، 3 سلاسل 3 اعمده، بتنزلي كده وتدخلي جوه السلسله تشتغلي غرزه حشو عشان تديكي كده ان الصدفه طالعه لفوق. تمام، وهو ده اللي هيتكرر معاكي. يبقى انت دلوقتي هتكرري بنفس الطريقه جوه كل واحده من ال5 سلاسل هتشتغلي صدفه من 3 اعمده، 3 سلاسل 3 اعمده وبعدين تشتغلي غرزه حشو جوه السلسله. هتكرري كده لحد ما تشتغلي اخر صدفه جوه ال5 سلاسل اللي قبل العمود سلسله عمود. بعد ما كررتي لحد ما وصلتي ل5 سلاسل اللي قبل العمود سلسلة عمود، يعني لحد اخر 5 سلاسل في الجزء، فكده عندك من الصدفة 1 2 3 4 5 6 7 ما بين كل صدفة واللي بعدها غرزة حشو. بعد كده بقى بتشتغلي غرزة حشو جوه السلسلة اللي ما بين العمود والعمود اللي بعده، وبتبدأي تكرري جوه كل واحدة من ال5 سلاسل بتشتغلي صدفة من 3 أعمدة، 3 سلاسل 3 أعمدة وبعدها بتشتغلي غرزة حشو جوه السلسلة. هتكرري كده بنفس الطريقة، واحنا عندنا الجزء ده زي ما قلت لك بيبقى عالي لفوق تمام بالشكل ده. هتكرري كده ونرجع نكمل اخر السطر. بعد ما كررتي واشتغلتي اخر صدفة بتشتغلي غرزة حشو جوه السلسلة، وبتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود. بعد كده هتاخدي لفة على الإبرة وتسحبي الخيط، وبتسيبي حتة خيط صغيرة كده عشان نقفل بيها، وبعد كده بتقصي الخيط. بعد كده بتثبتي اللفة بتنزليها لتحت عشان تبقى في سوى السطر، وبإبرة التقفيل بتقفلي كويس تحت الأعمدة. ده كده هيبقى شكل المفرش بعد ما خلص. وللأمانة برضو أنا كويت الأطراف بتاعت المفرش، كويت الصدفات عشان أوريكي شكلها بيبقى إيه بعد ما تتكوي، عشان انتي لما هتشتغلي هتحسي إن هي مكشكشة شوية، بس انتي وانتي بتكويها بترفعيها لفوق كده وبتكويها بمكوى خفيفة على ظهر الشغل، فبتتفرد معاكي وبتبقى بالشكل ده. زي ما انت شايفة المفرش مفرود معايا. انا بكده خلصت معاكي فيديو المفرش. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.